أكثر 6 دول عربية فيها علماء. نجوم مصريين جداد بيلمعوا في سماء العلم في الكويت. 10 الأوائل للثانوية العامة في دولة الكويت كلهم مصريين. ده بيثبت إن ولادنا وبناتنا قد مسؤولية ويشرفوا بلدهم. ألف ألف مبروك لكل واحد فيكم، وبجد شرفتونا. وصلتوا له ده نتيجة تعب وسهر، ولكن دي بداية لمشواركم اللي جاي. قدامكم فرص كتير، استغلوها وواصلوا اجتهادكم. إن شاء الله تقدروا توصلوا لأحلامكم اللي رسمتوها بنفسكم. اسمع أسماء ال10 المصريين الأوائل على الثانوية العامة في دولة الكويت، ولو تعرف حد منهم قول لنا هو منين في مصر. أول اسم في القسم العلمي آسر أحمد محمد صلاح محمود خليل، أول مكرر بنسبة 100%. القسم العلمي أيضا أحمد سيف الدين أحمد علي، الأول مكرر بنسبة 100%. أحمد شريف كمال محمد، الأول مكرر بنسبة 100%. أسيل السيد عبد الباسط بخيت، أول مكرر بنسبة 100%. إبراهيم أحمد عبد الرحمن حسن إبراهيم، الأول مكرر بنسبة 100%. أحمد حسام محمد حسن سليمان الريس، الأول مكرر بنسبة 100%. أحمد صافي حلمي سعد بنسبة أيضا 100%، الأول مكرر. أحمد ياسر عبد المعز محمد، الأول مكرر 100%. إسلام أشرف أحمد السيد طه، أول مكرر بنسبة 100%. طبعا الإنجاز ده مش جديد علينا كمصريين، لأن تاريخنا الحمد لله حافل ومليان عظماء حرفيا. ده بياخدنا المشهد تاني بيثبت مكانة مصر في العلم والمعرفة. يلا نشوف مع بعض. أكثر 6 دول عربية فيها علماء. في المرتبة السادسة الأردن، والخامسة المغرب، والرابعة تونس، والثالثة العراق، والثانية الجزائر. وأما أكثر دولة عربية فيها علماء فهي مصر. رسالتنا واضحة وصريحة لكل اللي بيشكك في قدرة مصر والمصريين. إنجازات ولادنا وبناتنا دول والعلماء المصريين اللي سبقوهم أكبر رد على أي حد بيتكلم بشكل سلبي على مصر. طول عمرها كانت وهتفضل منارة للعلم، شبابها دايما قادر على تحقيق المستحيل. وده مش كلام، ده واقع بنبنيه بإيدينا كل يوم. واقع مش هيجيلك لا في أفلام ولا في مسلسلات.